السلام عليكم خوت، مرحبا بكم في الكانتي ديال لافال مونطي. الكانتي ديال لافال غيمشي في المساء اليوم السبت. 18000 اورو كورس او لا ديستونس ديالها 2850 16 باغتو صابل كورس صابل. الكانتي الخوت، مكاينش الفرق ما بين الديفيراج و الخيول اللي غتكون ديفيري وفيري، ما عندهاش المشكل. مي اللي يشوفوا اللي غنقدروا نعولوا عليهم بواحد النسبه ديال 80% هما لي كرون نيميرو. المهم لي كرون نيميرو، المهم غادي نمشيو لي بلي رابيد 6 14 2 15 1. هادو هما لي بلي رابيد 6 14 2 15 1. ديبيتون اون مونتي 6 16 6 16. اول خطا غيديروا المونتي هادو 6 و 16. بالنسبه لباتخلور روكور 13 هيدالغو بلانيش، الخيول ديال رافيغو على ما اظن. تيرنير سوكسي 14 15 رابح في الاطلي بالاعتقاد ديالي الاطلي. مونتي غانيو 2020 في اواخر، وكان ربح هوتيس غالب. هاد العود هذا غادي نشوفو شكون هو هوتيس غالب. هو الرقم 2، هو اللي كان دار نو بلاسي او سيسيام بلاس. هوتيس غالب. المعلومة الأخرى الخوت، وركزوا عليها بواحد الشكل اللي هو كبير، هما لي كرون نيميرو. فيت اتونسيون. هنا كانت جات الويت، كنسميوه من لي كرون نيميرو، يعني الويت والناف والطريز والكاتروز جاتك وحده صغيره. هنا جا الويت والناف والديس والطريز والنمره صغيره هي الخمسه. هنا الدوز والكاتورز والكنز والديس وجات نمره صغيره هي الربعه. هنا الناف والديسويت والكاتورز والدوز والطريز. ركزوا على لي كرون نيميرو، لان لي بتي نيميرو غالبا كيديسكليفاو وكيبقاو لي كرون نيميرو. 2016 7 هي اصغر نمره، وجا الكاتورز والديسويت والكنز والديسات. ميهمش الكود بشحال غاديين، ميهمش العود شنو داير، ميهمش. المهم فقط ربما العود تكون عنده شي اعاقه ديال الديفيراج ديال لا رونطري. مثلا هنايا 2016 2015 11 17 14 7 9، يعني ديك الان والدو والتروا والكات قليل في غيطلعوا، قليل قليل قليل. هنايا مونتي كانت تتويت طريز. المهم غالبا كيجيو لي كرون نيميرو، غالبا هنا راه 19 باغطو. هنايا غالبا كيجيو لي كرون نيميرو. ميهمش بشحال ما بغا يكون غادي، حنا فقط غادي نشوفو شكون بيهم. مثلا السايز ديبيتو اون مونتي، غادي يمشي توكار الدريكار. المهم التركيز غيكون بنسبة كبيرة على لي كرون نيميرو. هاد العود ديال الكراون ديسكاليفا في الكازو، في الاتلي، في درواتي اونغن في لاغوش كان دار نو بلاسي كابورك عود. شوف، المهم تيبقى مشكوك. هاد السايس مشكوك. الكنز ممكن تعولوا عليه، الكاتورز كذلك، ولكن الكاتورز تيقول لك توت اوريان. برانس جيدي، أليكس كوليت، جوليوم جيلوت. هاد العود كما كتشوفوا الراون غانيو، الفانسن ديسكاليفي. المهم عود تيقول لك توت اوريان. هيدالغو بلانيست، هاد العود ديال رافيغو، عود 12 6 7 0 ديسكاليفي 0 في المونتي. كرون نيميرو مطلوب ريغيلي في المونتي. اواخر تقريبا عنده شي شهر او شي حاجه اللي متوقف.
غادي يقول الكلمة ديالو. ميهمش واش ديفيري ولا فيري، متيهمش لي كرون نيميري، كلهم مطلوبين. الرقم 12 جيرومي كونديت مادموزيل فيكتوريان ماري غودز عاود مديفيري كاتربي. فانسن سيزيام عاود ديال فانسن، عاود ممكن يكون حاضر هاد العود. الرقم 11 الخوت غانيو، ربما بالضبط هاد العود ربما يكون فيه ربما يكون فيه البياس، ربما عود الشارتر غانيو. الراون سيزيام، الامين نوبلا ويتيام، فاتلي الكابورك سيزيام، كابورك دوزيام، الراون. المهم بحال شكيت فيه واحد شوية وصافي. هاد الأونز هذا ربما ربما يديرها، ولكن تيبقى فافوري. هذا عنده 4 ديال الكورسات محبس الكومبيتيسيون تقريبا، 4 ديال الكورسات في الاتلي. مي عاود تيديسكاليفا في المونتي، تيبقى عندي شوية بعيد لأن الخيول غادا ديسكاليفا. ناف روما مارتي ميكايل شاويل عاود المونتي دوزيام في الشارتر. تنظن أنه مشى مع الأونز، واحد ب17 واحد ب80 ديسكاليفا معاهم. سيبليكني غادي نقلبو على سيبليكني، ربما يطلع هذا اللي ديسكاليفا، حيت هادوك اللي ديسكاليفا هما اللي كيطلعو. اللي ديسكاليفا معاه لاس الخيول ديال كاربونتيير عنده وقيلة حتى 10، عنده حتى 10. المهم الخوت حنا غادي ناخدو لي شوفو ديالنا 12 و 13 و 14 و 15 ما ناخدوش السايس لأن السايس المهم اللي عنده السايس يزيدو. المهم 11 و 12 و 13 و 14 و 15. العاود اللي دار دوزيام اوتسايدر غادي نتخلع له، تنظن هو الرقم 9 ماردي. 9 دخل تقريبا ب80 دوزيام بلاص، ما كنتوقعوش يرجع والله اعلم. هوريزون بيلسا هذا جون مارك غودار 6 0 7 4 5. عاود في المستوى، عاود الخوت في المستوى واخا ما تيبلاصيش وفيري ممكن تيبقى وارد. هاد الرقم 8 عنده المونطي، غنشوفو واش كيروندي ولا لا. هادي غازو مروندي في الاتلي، نتبعوه هنا. مونطي كان مشى معاهم. هابانيتا سبوكن والآن واو والجوج صابل دولو. اللي كروم فافوري هو الآن 18,000 أورو كورس حنا عندنا الغرض بالكورس اللي غتمشي كورس نفس الكاتيجوري. على كل حال المهم غادي ناخدو ديك 11 12 13 14 15 5 ديال الخيول. اش غادي نزيدوها؟ غادي نزيدو هاد لالين ديال الويت، لالين ديال الويت. ناخدو الواحد، غادي ناخدو الخوت الواحد و8 و8. غادي ناخدو الرقم 5.
5 على ود ماتيو أبريفار، على ود ماتيو أبريفار. أولا نزيد نتأكد أخوت، الآن وليت ديسكاليفا معاهم، الآن وليت ديسكاليفا معاهم في الشارتر، في شهر 9 في 25. هو عاود ريكيلي عندو لافال ديالو 8. نشوفو داير غير البلاكي، داير غير البلاكي. المهم اخوت، انا مغاديش نعول على لي بتي نيميرو 100%، وغادي نعول على الكرون نيميرو. غادي ناخد ماتيو أبريفار، وغادي ناخد باريير، وغادي نزيد ناخد حتى نشوف هاد الربعة اخوت واش مزيان ولا لا. هاد الربعة كان دار 12 مؤخرا، 12 ب18، كان رابحوها بيستاردري. هاد الكورسة عقلت عليها الاعتقاد ديالي على نمرة 6، على نمرة 6، وكانت دار 12. وغادي نرجعو لهاد الكورسة اللي دارت على نمرة 6، وغنتأكد واش على نمرة 6 ولا لا. مادموزيل لوفيسك على نمرة 6 كانت جاية كلها ديسكاليفي، وجات دارت 12، وكانت بعيدة هاد العودة هادي، وكانت جات دارت 12. يعني في شهر 9 نهار 16 مغاديش نخسر حتى شي حاجة. غادي نمشي نقلب اخوت على شهر 9 نهار 16، ضربت على نمرة 6 في الراون، في التيران ديال الراون. التيران ديال الراون. المهم باش تعرفوا راه كاينة الذاكرة في الاعتقاد ديالي. نهار 9 في 9، نهار 9 في 16 كاينة الذاكرة. أكد منا 100% أن هاد العود لونشو مونز مونتمارسان الراون على نمرة 6 جات 12 بلاص، هي هادي 13 6 16. 13 هو اللي عندنا غدا جاري على نمرة 6. مادموزيل لوفيسك كانت كلها ديسكاليفي، ديسكاليفي 0، ديسكاليفي، وكانت بعيدة هاد العودة، وجات فينات ودارت 12. وعودة نيرفوس، ولافال صعيب عليها، لافال صعيب عليها. المهم الخوت لي كرون نيميرو، ومع تقريبا شي حاجة في البروميير في البتي نيميرو، ما بين داك الويت وما بين داك السانك وما بين داك طروة تا الكات نحيدوه، طروة والويت والسانك مع دوك لي كرون نيميرو. وتحياتي لكم الخوت، ومع السلامة.